كأنك امبراطور والله. انزين وبعدين انت اي انت يبلغ ويضحك على بلغته، المشكلة احنا نضحك. وانت باخذك وبعالجك اني بسويك شو اسمه frame. لا مو شو اسمه frame، بخليك شيء هذا اللي نعلق عليها صورنا. والله حلا الشرشف اللي لابسته. ليش شرشف؟ على بالنا ملابس من sponsor واحنا ما عندنا انا وايد عاد شوي حدك الاسرار الشريفة. ها والله هذه تطنز علي وهذه بعد. زين يلا مريم. زين من نفسك. من يبي يروح سينما؟ انا. كلكم؟ إيه. بس انا اوديكم فيلم على ذوقي. لا فيلمي. لا فيلمي انا. Lincoln Lawyer راح نروح له خلاص. خيارين، Lincoln Lawyer ولا Big Mama؟ لا ما نبي خيار، نبي جزاء. كذي ما وديتنا يوم الاثنين. خلاص انا ابي اختم. لحظة لحظة، باخذكم ونروح سينما. شنو تختمين؟ شنو؟ سينما يا جماعة لحظة نروح سينما. لحظة قبل لا نختم خليني اشكر ال sponsor مالي. رايح ورايح. شكرا على السريع. شي ما اقدر وطنز على نفسنا. ادش عليك. شايفين sponsor ي اليوم؟ انا يوم الاحد ما راح البس من قصرتوا. HCO. شو اسم المحل؟ HCO. HCO. اسم المحل بعد؟ احسن خليه يسمعك علشان ما يلبسك. لا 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 بحفظكم عشان لا تنسون اسم المحل، يمكن يعطونكم sponsor بعد. والله انا حافظته وكلمته وساحلته. HCO. انزين نشكرك. هذا طبعا بمجمع الشاهه بالدور الارضي، طلع مو الدور الاول، انا مش قلت الدور الاول، طلع هو الدور الارضي. ما ادري وين. اي وبعدين لا تنسون يا جماعة باكر بكره، يعني بكره يا كباتن الخميس فقرتك كله يلبس sport ويستناني عشان انا عندي فقره. ماشي فقره فقره بقرة. عندي بقرتين. يلا شباب نروح سينما. يلا وين تذاكرك؟ تذاكري؟ انا انت قلتي لي انا بعزمكم، انا مالي شغل. السينما وين؟ وين؟ على طول غرفة المخرج. يلا بروح احلى سينما الحين. يلا نشوف احلى سينما. بالضبط. اي نبي نروح سينما، نبي نروح سينما وخلونا الحين. يلا يا حلوين باكر نفس الموعد من 6 ل 7:30، وباكر فقرة محمد sport sport sport. يا شباب bye bye. bye. باكر ضم ضم. sport محمد باكر بيجسم، باكر بيجسم.